يعطيكم العافية كلكم. أول شي بالبداية بدي أشكر ربنا إنه امبارح ما كان في ضحايا بسوريا جراء الاعتداء الإسرائيلي على أراضينا. الشيء الثاني اللي حابة أحكي فيه اليوم هو شيء يمكن يكون غريب شوي على البعض، وإنما الجيل القديم بيعرفه تماما. اختصرت حربنا الحرب السورية الإسرائيلية بأنه مثلا في منهم مفتكرين أنه وفق التاريخ، وفق القومية ما بتقولوا الكتب اللي درسونا إياها والإعلام اللي بيحطوا عنه، أنه الحرب الإسرائيلية السورية بدأت مع عودة اليهود لاحتلال إسرائيل مجددا آخر 60 سنة. وهذا الشيء يعني يعتبر جدا سخافة لعقول الشعب السوري، انه نحن نفتكر انه الحرب السورية الاسرائيلية هي عمرها فقط هال60 سنة، وقت اللي عادت اسرائيل او عادوا اليهود لفلسطين او لموطنهم اسرائيل. في البعض من المثقفين السوريين العرب بيرجع العداوة بين إسرائيل وبين سوريا لفترة الغزوات، فبيقول لك مثلا إنه إساتهم مقهورين منا من غزوة خيبر أو من غزوة الخندق أو ما بعرف من أي غزوة، اعذروني إذا ماني حافظة أسماء الغزوات. فبهالغزوة نحن كونه قلبنا عليهم هن لليوم حاقدين علينا، وكمان هاد يعتبر تسخيف لتاريخ سوريا. بدي اطلب منكم طلب، اللي عنده كتاب مقدس يفتحوا، اللي ما عنده في ابس اعملوا جوجل وخدوا ابس اسمها الكتاب المقدس، افتحوه بالسيرش اكتبوا دمشق، واللي عنده كتاب المقدس بس يكتب دمشق بيعطوك اسماء الايات الوارده فيها. دمشق وارده بالكتاب المقدس 61 مره، الكتاب المقدس بعهديه القديم والجديد. الشيء اللي ما بيعرفه شعبنا واللي عمل الاحتلال العربي جهده لسنوات طويلة لأكثر من 1000 سنة على طمس هالحقائق، هو شو كانت دمشق قبل الاحتلال العربي لإلها. كانت دمشق من يومها هي الند لإسرائيل. يعني اليوم لما بتفتح الكتاب المقدس بتشوف انت آرام، بتشوف ملك آرام، الآراميين اللي اليوم بيحكوا عنهم وكأنهم شيء مستحدثات، يعني ما بقى لهم وجود ونحن أحفادهم بالنتيجة. بتعرف دمشق وين كانت وكيف كان ملك دمشق، يعني الإسرائيل ما عندها حدا تهاب منه إلا ملك دمشق. هذا الشيء اللي لليوم مستمر بجيناتنا وبجينات الإسرائيليين بسوريا على فكرة، مو لأنه انقلبوا بغزوة مدري ما بعرف مين غدر بمين بغزوة فلهالشيء هن حاقدين، أبدا. هذا الشيء بيمتد تاريخه لأكثر من 5000 سنة مضوا، لما كان وما كان لاسباب مشان ما يفوت حدا ويقول مثلا انه اسرائيل كانت تروح على الاماكن والدول المحيطه فيها كونهم كانوا يعبدوا مثلا الهه اخرى. لا، حاكم دمشق بتلاقوا بالعهد القديم في كتير آيات بتقول لما كان الله يبعث نبي من الأنبياء لملك دمشق لحتى يعين ملك دمشق، فكان ملك دمشق أيامه أو ملك آرام كان يعين من الله مباشرة. هالقد كانت المنطقة مباركة. اوكي، فهلا ليه عم بحكي بهذا الموضوع؟ لانه كل ما بنفتح سيره سوريا او موقع سوريا من الشرق الاوسط دغري بيخطر على البال انه نحن كانه الشيء الوحيد اللي عملته سوريا كانجاز بحياتها هو القضيه الفلسطينيه. وهذا الشيء يعني مع احترامي للاخوه الفلسطينيين اللي نحن اكيد بشرفنا نوقف معهم لما بيكونوا مظلومين، وبنوقف مع كل الأخوة بالشرق الأوسط. وإنما تاريخ سوريا ضارب قبل 7000 سنة. فهذا الشيء اللي بيحاولوا اليوم الإخوان المسلمين المسيطرين على سوريا وعم يحاولوا من أكثر من 50 سنة طمسوا، اللي هو الهوية السورية الحقيقية، اللي هو الأمة السورية اللي نحن بنعتز فيها. هذا الشيء اللي قبل بمرة لمحت عليه بفيديو إنه نحن مالنا عرب، مع احترامي لكل الإخوة السوريين العرب، بس نحن مو كلنا عرب، مو كل سوريا عرب. هذا الشيء بدكم تفهموا. لو عربونا، لو نطقنا باللغة العربية وفق الاحتلال، الأمريكان بيحكوا إنجليزي وهن مانن إنجليز. على سبيل المثال المكسيكان بيحكوا سبانيش اسباني وهن مانن اسبان. فاليوم الدول لما بتحكي بلغة محتلة ما فيك تفوت انت وتقلي ليه بتحكي عربي. بحكي عربي لانه هي لغة المحتلة الي من 1400 سنة.
هذا الخطاب ما بيحبوه بسوريا. ليه؟ لأنه اشتغلوا لسنوات طويلة على طمس الهوية السورية. اليوم ما بتسمع عن ملوك دمشق، عن ملوك حما، عن ملوك تدمر، عن العباقرة والعلماء والبنائين اللي طلعوا لما كانت إسرائيل تهاب دمشق قبل 4-5 آلاف سنة وتعمل لها ألف حساب، ويروحوا يودوا الهدايا والمرمر ويدفعوا لهم مبالغ بس لحتى هن ما يهجموا عليهم من دمشق. كان لسه العرب عم السماء اجاهم مين يعلمهم، سوري بالكلمة، كيف يمسحوا قفاهم واذا يستعملوا حجر ولا ورق شجر. فاليوم ما بتقدر تجي انت تحبط وتحط من قدر سوريا ومن قدر دمشق ومن قوتها ومن أصالتها ومن عمر 7000 سنة لحتى تجي تطالع لي إنه كأنه كل إنجازاتنا نحن ضاف العرب لما فاتوا على سوريا دمروها، دمروا بنيانها، دمروا حضارتها، دمروا أكثر مما فعل الاحتلال الفرنسي فيها. هلا هذا الشيء ما رح يعجب ليه؟ لأنه الإخوة المسلمين فهموها شغلة، إنه اليوم اوعى حدا تسمحوا له يقرب عن العرب والدين الإسلامي هو شيء واحد. لدرجة طلع واحد ما بدي أذكر اسمه من ال يعني قرباطي، أنا سميته قرباطي، وإجا يقول مثلا إنه مفتكرين شغلة إنه نحن بدنا إعادة أمجاد مثلا المسيحية. هذا الشيء كتير غلط، هذا الشيء بيخلي عم يخلوكم يعني يضحكوا بعقلكم بهذا الشيء. ما في شيء اسمه أمجاد مسيحية، ما في شيء اسمه أمجاد دين. الأديان نزلت، هي كونها أديان سماوية هي ممجدة خالصة، ما بحاجة حدا يعيد أمجادها أساسا، ولا ممكن لحدا إنه يطغى على دين هو دين سماوي. هي أول شيء. فلذلك القصة ما إعادة أمجاد مسيحية أو غيرها، ولكن القصة هي كلمة حق. نحن شعب سوري، سوريا وحدة تكفي. العروبة لما ألصقت فينا طمست الاختلاف الحلو بيناتنا. حلو نكون أديان مختلفة، حلو نكون قوميات مختلفة، حلو يكون بالبلد في أكراد وآشوريين وسوريان وعرب وآراميين وفينيقيين. حلو هذا الاختلاف. هذا الشيء اللي ما بيقبله الفكر العربي. الفهم العربي بيقبل يا أما الكل مثل بعض وهن عرب، او بده يقتل الاخر، بده يمحي الاخر. هي الثقافة اللي نحن ما تعودنا عليها بسوريا. ما رح روح لموضوع تاني كتير. حبيت وجه رسالة اليوم بسيطة، انه اليوم لما منقول نحن انتمائنا سوري، هذا ما بيعني انه نحن بنكره العرب. انا في كتير عالم بفوتوا ليش بتكره العرب. ما بكره حدا ولا بكره العرب، وانما مع احترامي برجع بقول للاخوة السوريين اللي كانت اصولهم واجدادهم عربية، او الاخوة السوريين اللي فاتوا العرب وقت الاحتلال العربي وتزاوجوا مع انسابهم بالماضي وهن خلقوا بيعرفوا حالهم عرب. ولكن بدي اقول لكم اليوم فيكم تعملوا فحوص دي ان اي، رح تقدروا تكتشفوا ببساطة قد ايه النسبة المئوية لاجدادكم اللي بتدل وين عاشوا بالماضي. سهلة كتير تشوفوها. هل عاشوا بشبه الجزيرة العربية؟ قد ايه مننا من السوريين ناس اجدادهم من شبه الجزيرة العربية؟ شوفوا في يعني في الاشكال بتبين، في الدي ان اي بيكشف بالنتيجة. رح ضل بهذا الموضوع ما حييت لانه كله مرتبط ببعضه. طمسوا معالمنا واثارنا، سرقوا منا، اخذوا العمران، سرقوا العلوم، سرقوا اختراعاتنا كلها، نسبوها لهم وصورونا وكأنه لما فات الفتح العربي على سوريا فات لحتى يعلمنا كيف نتحمم. بيقول لك ما كان عندهم حمامات، التركي فوت لهم حمامات. لهالدرجه الغباء اللي العربي برجع بلكم مره تانية. يمكن لليوم العربي الاصلي ما بيعرف يمسح قفاه، بيروح بيرجع بده يسال شيخه كيف بيعملها. انا اسفه من الوصول لهي الطريقه بالكلام، وانما اوقات بنضطر نحكي امور بحرفيتها لو بدها تجرح، بس لانه انتم جارحيننا كتير كتير لما بتجرحونا، لما بتقللوا من قدر بلدنا، لما بتعتبروا كأنه سوريا بلد عمرها 1400 سنة هي شغلتها الوحيدة تحمي فلسطين.
ونحن لا، نحن دولة أصحاب سيادة، ونحن أمة أصحاب سيادة وأصحاب تاريخ وأصحاب القوانين وزعناها للعالم، وأصحاب فكر وزعناه للكرة الأرضية كلها من قبل ما يكون في عرب ينتشروا حتى ويحاولوا يعملوا لهم اسم ولا شيء. شو ما بدكم يعني هلا في عالم شو بيقول لك مثلا بفهمها نوعا ما عنصريه، ما أنا عنصريه. ليش العربي لما بده يحتلني بيكون حقه، وانا اذا بدي دافع عن حالي اسمي عنصريه؟ ليه؟ ليه بدكم تضلوا ما تفتخروا بقوميتكم السوريه؟ ليه علموكم انه ما تفتخروا بقوميتكم السوريه؟ تضلوا جزء من العرب. اليوم انتم جزء من ايران على فكره. الحرب اليوم مجرد ترامب سحب الاتفاق النووي من ايران بلش الضرب. هلا كمان هذا الكلام رح يؤخذ علي وما عندي مشكله. يعني دائما بلدنا عم تدفع ثمن حرب مع اسرائيل، مو كرمال سياده سوريا ولا كرمال مساحه سوريا ولا استعاده الجولان من سوريا، وانما فقط لانه نحن مجبرين نحارب، بنكون بوش المدفع. ما بعرف ليه، ما عم بفهم ليه صراحه. بكل الاحوال بتمنى تفهموني صح. وهلا فاتوا شوف هلا دغري بيشمروا عن الجلابيه، بيلبسوا شاروخ وبيركضوا بيهجموا، وعلى ببلشوا مسبات قذره. اللي نحن كمان برجع بقول مره ثانيه ما لنا متعودين على هذا الفكر الاقصائي للاخر، اللي اما بده يقتله او بده يهينه او يعني هذا الشيء اللي بيميزنا تماما. يعني لما بفوتوا بيحكوا بهي الطريقه صراحه بيفهموكم اكثر شو الفرق. يعني ما رح نروح انا مثل بعض العنصريين واقول لك يعني نحن حتى بشرتنا مختلفه تماما. هذا الشيء اللي ما بيقدروا يغيروه قد ما صار تزاوج. بس بكل الاحوال بتمنى يكون عندكم سعة صدر وحسن إصغاء. لو اتفقتوا معي أو اختلفتوا ارجعوا للتاريخ. الكتاب المقدس صعب جدا تزويره. قد ما طمسوا بكتب التاريخ بسوريا والكتب القومية واخترعوا شيء كأنه من هال50 سنة صار إلى اسم سوريا فقط من بعد الحركة التصحيحية، وإنما لا أبدا. سوريا بلد عمرها 7000 سنة. ورجعوا للصور. في اليوم في أنتم بعصر في جوجل فيك تعمل سيرش على شو ما بدك بتلاقي. برجع بقول لك مرة تانية اكتب دمشق، شوف كيف كانت دمشق أمام إسرائيل وكيف كانت إسرائيل تهاب ملك آرام. وكان ملك آرام لما يعد جيوشه ليحارب إسرائيل ما يقدروا يوقفوا بوشه. اوكي، بس تعرفوا هدول القصص تبقى بتفتخر بانتمائك وبقوميتك وبهويتك السورية، لأنه نحن من أمة ضاربة بالتاريخ. ما لنا أمة اجت لحتى أكبر أحلامها وأكبر ما تسعى إليه هو أنه تطمس الآخر وتسرق أعماله وإنجازاته وعمرانه وعلمه وتمحيه له بالمقابل. يلا باي باي.